Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو معكم بيتزا او 3 فروماج. دابور نبداو بلا بات. توجور سي لا ميم بات. انا دائما لا بات تاع بيتزا ما نبدلهاش. شوفوا هنا نخدم وميم طون نقول لكم لي زانغريديون. هنا عندي كاس تاع الحليب يكون دافي. الكاس اللي يرفد 200 حتى 220 مليلتر. نحطو في لا كوف دو بيتران ونزيد مغرفه سكر، مغرفه كبيره تاع السكر، ونزيد نحط 3 مغارف كبار تاع زيت زيتون، المغرفه الاولى الثانيه الثالثه، ونحط مغرفه تاع ماكله خميره الخبز. هنا نخلط ونبدا نحط الكاس الاول تاع فارينه، بيان سور لازم تصيروها الفارينه تاعكم، ونزيد الكاس الثاني، هنا نخلط ونشوف. هنا نقدروا نلحقوا حتى 3 كيسانه. فوالا هنا مازال نزيد نحط الكاس الثالث. دائما نقول لكم لا باتا بيتزا ما لازمش تكون تتلاصق باش تنجحوا في لا باتا بيتزا. هنا نزيد الكاس الثالث، فوالا ونزيد نحط مغرفه تاع قهوه ملحه. الوغ دوك هنا نخليها تتعجن 11 دقائق. فوالا دوك هنا نخليها تتعجن 11 دقائق. لازم تحصلوا على اون بات تكون طريه، ما لازمش تكون تلقى روحها بزاف وما لازمش تكون تتلاصق. فوالا هنايا جازو 10 دقائق ولا باتا بيتزا تاعي تتعجن. شوفوا كيفاش تكون، شوفوا لا باتا بيتزا تجي طريه، تجي شاده روحها وما تتلاصقش. هذه هي لا باتا بيتزا اللي نديرها سوفو معاكم. فوالا نحطها في ريسيبيون تاعي درت شويه زيت زيتون، ونغطيها فيم اليمونتير ونخليها تخمر. هنا لا باتا بيتزا دائما تخمر 2 خطرات. الوغ كي نديرها لو فيم اليمونتير نخليها تخمر ونعاود نحبط لاباط ديالي ونزيد نخليها تخمر اون دوزيام فوا ومن بعد نفاصونيو لا بيتزا تاعنا. الوغ هنايا شوفوا لا صوص طوماط. لا صوص طوماط هنا وجدتها، شوفوا كيفاش درتها. نحط لا طوماط تاعي نخليها كبيره، ومن بعد كلش نجوزو في البغا ميكسور. نديرو 2 بون طوماط يكونوا كبار، نزيد لهم هكذا فلفل حلو اللي يجي احمر، نديرو شويه كيما راكم تشوفوا، ونحط سنينه توم، ونزيد زعتره بيان سور مغسوله، ونزيد 2 وريقات رند، وندير كاسه ما يكونش بزاف معمر تاع الماء. فوالا ونشعلو على النار تكون هاديه. لا طوماط تاعي تدبال، كي نشوفها تجمرت لي شويه نخلي شويه اون بتيت صوص خفيفه، ومن بعد تشوفوا معايا ومن بعد ندوزو كلش بغا ميكسور. وبيان سور ندير الملحه. فوالا دوك هكذا نخليها تتجمر مليح. وماركيتو انا لا صوص طوماط تاعي ما نديرلهاش الزيته. هنا شوفوا نخلي اون بتيت صوص هاديه، شوفوا، ونطفي عليها. هنا شوفوا واش ندير. كي طفيت عليها نزيد لها مغرفه تاع ماكله تاع الزيت طون الويلا. دوك هكذا نجوزها في لو بغا ميكسور ونكملوا لا سويت. فوالا هذه هي لا صوص طوماط اللي نديرها. شوفوا كيفاش تجي خضره وتجي بنينه. كي تزيدوا لها ان كويير سوب تاع لويل دو طون تزيد فيها البنه لا صوص طوماط تاعكم. كيما شفتوا لا صوص طوماط تاعي ما درتلهاش الزيت وما درتلهاش لي زيبيس، درت لها غير الملح وتجي بنينه. فوالا شوفوا تجي خضره وتجي بنينه. الفلفل الحلو هذاك الاحمر يزيد يمد لها البنه. هذه بور لا صوص طوماط. وهنايا وجدت لا كريم اللي نديرها في لا بوردور تاع البيتزا تاعي. الو شوفوا كيفاش درتها. انا حندير اون بتيت بيشاميل تكون ثقيله
ونزيدوا لها كونتيتي تاع لو فرomage. شوفوا هنا ديروا الفرomage اللي حبيتوه. الوغ هنايا نحط 30 غرام تاع لا مارغارين، نخليها تذوب. من بعد نزيدوا لها 30 غرام تاع فرينه. انا كي نشوف لا مارغارين تاعي دابت نزيدو 30 غرام تاع فرينه، ونقعد نحرك ونخليها واحد 2 دقائق الفرينه تاعي طيب. ونزيدوا لها كاس تاع الحليب، الكاس اللي يرفد 200 حتى 220 مليلتر. نديرو اون صوص بيشاميل تكون ثقيله شويه، ونزيدوا لها لا كونتيتي تاع لو فرomage بلون. وبيان سور لو فرomage ديروا الفرomage اللي حبيتو. انا ندير فرomage بلون تاع لي بورسيون، ندير 150 غرام. فوالا هنا نبدا نحط الحليب ديالي، نحطو اون دو فوا. هنا كي نشوفها عقدت نزيدو نكمل لو غاست تاع الحليب ونحرك. فوالا كي نشوف لا بيشاميل تاعي، لا صوص بيشاميل تتقال تجي ثقيله بزاف، قلت لكم نديروها ثقيله. فوالا نخليها واحد دقيقه هكذاك ونطفي عليها، غير تبدا تبقبق نخليها واحد دقيقه بركه. فوالا ونطفي عليها ونحط 150 غرام دو فرomage بلون. ديروا الفرomage اللي حبيتوه. لو فرomage تاعكم كي يكون بنين، لا صوص بيشاميل هذه اللي خدمناها هاد لا كريم وفرomage تجيكم بنينه. فوالا حتى نشوف هذاك لو فرomage داب. فوالا دوك هكذا نخليها حتى تبرد، ومن بعد نديرها في لابوش هادويا. لا كريم هذه كي بردت درتها في لابوش هادو. وبيان سور لو فرomage ديروا الفرomage اللي حبيتوه. وهنايا لي 3 فرomage شوفوا شحال ندير. عندي موتزاريلا، شوفوا كيفاش قطعتهم شرائح، هذه موتزاريلا. وهنايا عندي لي بارميزان، وهنا عندي فرomage غويير قطعتهم شرائح. شوفوا ما تغابيوهمش، ما حبيتش نغابيهم، قلت نقطعهم شرائح. هادو هما لي 3 فرomage اللي حنديرها في لا بيتزا ديالي. الوغ دوك هنا لاباط تاعي نخليها تخمر. كي تخمر نحبط لاباط تاعي، نعاود نكسر لاباط ديالي ونخليها تخمر اون دوزيام فوا. فوالا دوك هكذا نخلي لاباط تاعي تخمر، ومن بعد نكملوا لا سويت. فوالا لاباط بيتزا شوفوا راهي بارك كيفاش خمرت هي. شوفوا ما تلصقش كاع لاباط. هنا ندي غازي ماباط، نجيب حلال نحل لاباط تاعي مدوره. نحطها ديريكتومون فوق لو بلاطو ونزيد نسقمها. البلاطو تاعي درت شويه فرينه. فوالا ونحكم لو فرomage تاعي، لا كريم او فرomage اللي خديتها. وبيان سور نجبد لاباط ونغلق.
نزير مليحه باش ما يتنحليش في الفوق. فوالا ونحكم المقص. ولفتوا معايا هاد ليطاب، نميل المقص تاعي ونقطع. باش نديرو بيتزا تاعنا لا فورم تاعها شابه. فوالا زيرو مليح هنا باش ما تنحلكمش. هنا نحكم ان جون دوف. انا الفوق تاعي راني شعلاتو على 190 درجه مئويه، عندي 20 مينوت راني شعلاتو. البيتزا تحب الفوق سخونه. فوالا ونحط لاصوص طوماط. انا شوفوا هو لاصوص طوماط ما درتلهاش طوماطيش مصبره، وشوفوا لا كولور تاعها كيفاش جات، خاطرش كي درت لها داك الفلفل الاحمر. فوالا نديرو اون فين كوش. فوالا ونحط النوعيه تاع لي فرomاج ديالي. نحط موتزاريلا نفرشها كامله. فوالا والبيتزا تاعي بيان سور الزيتون نديرو اون ديرنيير. دوك هكذا البيتزا ديالي نحطها في الفوق. طون دو كويسون ماكسيموم 10 مينوت. الوغ لو طون لي طيب نولو لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لا بيتزا تاعنا بيان سور نحطو لها الزيتون، تجي تشهي بيتزا او 3 فروماج. وبيان سور تحبوا ديروا لها زيت زيتون كيما تحبوها. دوك نقطعها لكم وتشوفوها كيفاش تجي. نديروا لها شويه زيت زيتون. ندير لها زيت زيتون لا بوردور. فوالا شوفوا هنا نقطعها لكم وتشوفوا معايا. شوفوا لا بات تجي بزاف خفيفه. هنايا سخونه دو بريفيرونس لازم تكون شويه تياده. فوالا شوفوا لاباط تجي خفيفه. شوفوا تجي بزاف خفيفه هاد لاباط لي سخونه. دو بريفيرونس خليها حتى تولي شويه تياد كما قلت لكم. شوفوا وتجي بزاف خفيفه. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم بيتزا او 3 فروماج. درنا لا باتا بيتزا لي سوفون نديرها معكم. لا باتا بيتزا تجي بزاف خفيفه وتجي بنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم البيتزا تاع اليوم. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. اي كوم توجور نقولكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم يجيكم جديد. على بروشان.